انا جايبكم دلوقتي معايا عشان نروح عند ابوي ناخد حق. كل واحد ياخد 1000 جنيه. كل هديكم يا عم اللي انتوا عايزينه، بس ادينا حق. تمام تعال. يلا نروح. يا ربيع الناس اللي انت جايبها لي دي، انت جايب ناس وجاي تمسك في ابوك. اه يا رجاله. ايوه بقى انا اللي عايز حق، جايبهم عشان اخد حق. يا ابو حق انت، وانت جاي تتكلم على حق وانت ليك حاجه؟ حق في الجديه والنعجه والوزه والبطه وكل اللي في البيت، اللي انت عاوزه، كل اللي انت في البيت كله بتاعي هان وبتاعك انت بقى قبل ما بتاعي هان، بس انت تديني ورث اي حاجه اكل منها. عايز تورث في الجديه والبقره وكل حاجه يا ربيع، مش عايز تخلي حاجه ابدا لاخوك طه. عايز تاخد كل حاجه ليه؟ ولا اخوك تشكى ياخد حاجه؟ ايوه بقى ورث في كل حاجه. انا والله تعبان معاك قوي منهم، هم نايمين في البيت ومش همهم حاجه. تعالى لي دي يالا. حاضر يا باي. يبقى انت بقى عايز تورث في الجديه والنعجه والبطه وكل حاجه. ايوه يا باي. ايوه. طب تعال حاضر يا باي. امشي بقى معايا أنا عشان بهرج اخليك معاك. تورث دلوقتي. بهرج معاك يا انا باي. هخليك ايه؟ بهرج معاك. دلوقتي بتهرج معايا. بهرج. جايب لي ناس وراك وعايز تورث فيه. لا ما هرسي فيك يا باي، عيب عليا، ربنا يديك طلعوه. طول العمر أيوة يا دلوقتي باي. انت جايب لي ناس وعايز تضرب لا والله ده انا بضحك معاك. طب امشي من قدام. حاضر يا باي. امشي امشي.